السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة مسكينية حرة. هي هذيك كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وتكونوا على خير. اليوم ان شاء الله بغيت نمشي نجيب الكبال من واحد الارض، ومن طبيعة الحال بالاذن ماشي بدون اذن. انا هنايا كنت خارجة في العشية، وهذا راه الواد كنقطع من هاد الواد، يعني هذه هي الطريق اللي قريبه ليا منين كنقطع الواد. وفي الوقت ديال الشتاء راه هنايا بزاف تبارك الله ديال الماء، واحد الديكور رائع. ودابا مع الحراره كما كتشوفوا ناشف الواد. كما شفتوا هاد الحجرات هادو كيديروهم باش كيقطعوا الناس ملي كتكون الشتاء كثيره، وشي مرات راه سبحان الله كيتغطاو بالشتاء ملي كتكون كثيره بزاف. المهم هذه هي الطريقه منين كندوز، بغيت نوريها لكم. وهنا راه عاد كنمونتي الفيديو يعني بالصوت حيدت وكان الريح وما كيتسمعش يعني مزيان. هادشي علاش كنعاود نهضر مره اخرى. المهم خليكم معايا باش تشوفوا البلاصه اللي غنمشي ليها، والكبال اللي غادي ناخذ، والطريقه كيفاش غادي نطيبو. البنات شوفوا تبارك الله ما شاء الله شحال ديال مطيشه مدليه هنايا. شوفوا سبحان الله، مطيشه كثيره. وصراحه عجبني هادشي كنت نوريه لكم، واخا ماشي ديالي ديال مواليه. المهم غير تشوفوا حتى نتوما يتمتعوا عويناتكم كما حتى انا متعت عويناتي. وكيعجبني صراحه هادشي ديال شي حاجه كتنوض على الليل، شي حاجه طبيعيه كيعجبني صراحه. وهذا المنظر وهذا الريح اللي دابا كيضرب سبحان الله العظيم بحال شكل المغرب. كتعجبني صراحه هاد البلاصه بزاف، حيت كتفكرني في العروبيه وفي المغرب. وشوفوا تبارك الله ما شاء الله، عمري ما شت شي قرعه بهذا القياس. هذه ماشي سلاوي كاع تنعرفوه، ولكن هذه راه قرعه. شوفوا تبارك الله قداش. شوفوا انا غنطلع الكاميرا وتشوفوا مازال شحال طويله. تبارك الله هذه غتكون فيها شي متر ونص هاد القرعه. سبحان الله العظيم. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم هذا الشيء. هنايا عندهم الفراخ، كنسمع عندهم الدجاج. شوفوا والله العظيم ما كرهتش نكون ساكنه هنايا انا. كيعجبني شي حاجه اللي طبيعيه والله العظيم البنات. شوفوا تبارك الله هاد الفروج كل شيء كاين. ها المشيشه حتى هي كل شيء كاين. سبحان الله. شوفوا هادو كيفاش هنا مخشيين مساكن وقيلا جاهم البرد. شو المشا ملفه بنادم ما خافتش كاع جايه عندي. المهم يا ربي كنتمنى هادشي يكون عجبكم، وإلا عجبكم بقى ندير لكم بحال هاد الخرجات. علاش لا؟ هاد الحاجه اللي نايضه هنا اللي ما عرفتش الصراحه شنو هي، ماشي فاكهه كنظن، ما عرفتش شنو هي. شوفوا معايا على الجو كي داير رائع، بدات كتغرب الشمس. شوفوا الناس راه كيتمشاو، يعني ماشي الدنيا خاويه كتصفر، الناس كيتمشاو ومنظر رائع في هذا الهواء. صراحه هنا عندهم دنيا زوينه ونقيه، غير اللي ما بغى يخرج واللي ما بغى يشم الهواء نقي كلشي تبارك الله عندهم. شوفوا اليازير اولا اكليل الجبل. السالميه عندهم هنا كثيره، السالميه، اليازير، الزعتر. هما معروفين هنا كيطيبوا بزاف بالاعشاب، كيعجبهم الاعشاب، يعني كيكونوا غارسينهم بزاف في الجردات ديالهم وكيستعملوهم. شوفوا البنات سبحان الله العظيم هاد الكبال كيفاش حتى هو بدا كيصفار وغيكون بدا كيكرم. المهم ماشي هذا اللي انا واخده الاذن باش ناخذ منه، هذا ديال الناس مختلفين على الناس اللي غادي نوريكم دابا اللي كناخذ منه. وهانتوما شوفوا سبحان الله العظيم كيفاش كرم. غير داك النهار جيت هنايا كان خضر سبحان الله العظيم، ودابا راه كرم. هانتوما كتشوفوا هو هذا الكبال. شوفوا معايا سبحان الله والله العظيم البنات بحال اليوم كنا جينا هنا. اش غنقول لكم؟ عرفتوا داك الخضوره وداك الوريقات كيفاش كانوا سبحان الله، كثر ما كانوا خضرين وكثار وواقفين، كانوا ما تيبانش لك واحد لي سباس كما كيبان دابا. ودابا ملي كرم سبحان الله العظيم بحال وقف داك الشجر ولا واقف
ومجموع وبحال كما تنقولوا لاوي الواو. سبحان الله العظيم، هاد الجهه باقي شويه خضر، هاد الجهه باقي شويه خضر. شوفوا لداخل سبحان الله العظيم. شوفوا سبحان الله العظيم على الديكور كيفاش داير. شوفوا الكبال سبحان الله العظيم. شوفوا معايا البنات العنب سبحان الله كيفاش نايض. شوفوا هذا شويه كحل وهذا شويه صفر، وهذا النوع هذا ما كيكبرش. شوفوا سبحان الله كيفاش خارج من هذا الكرياج هذا، شفتوا ما كيكبرش، كيبقى كيزيد غير شويه، ولكن اللون ديالو ملي كيطيب كيولي يعني تيبان لك تيولي بحال صفر، ما كيبقاش خضر. شوفوا سبحان الله شحال هازه هاد الداليه كما كيقولوا في المغرب، الداليه. شوفوا عندهم هنا الغرس تبارك الله كيعجبني هادشي، كندوز غير كنبقى نشوف فيه سبحان الله تيعجبني. هكا شي حاجات اللي هما طبيعيين كيحمقوني. نشوف شي حاجه نايضه نوريها لكم. شوفوا هذيك ما عرفتش هي واش سويهله ولا سويهله. شوفوا شحال كاينه تما صغيره وزوينه. كما كتشوفوا معايا انا دابا رجعت قريبه للدار عندي، يعني خليت العربيه وجيت للمدينه. شديت الكار وجيت. المهم خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غنطيب الكبال وبالطريقه الافضل عندي. كل واحد كيفاش كيفضل يطيبو، انا غنطيبو بالطريقه ديالي. كما كتشوفوا معايا انا دابا رجعت قريبه للدار عندي، يعني خليت العربيه وجيت للمدينه. شديت الكار وجيت. المهم خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غنطيب الكبال وبالطريقه الافضل عندي. كل واحد كيفاش كيفضل يطيبو، انا غنطيبو بالطريقه ديالي. هنايا كما شفتوا معايا من بعد ما تعشينا وسالينا عاد شعلت الفاخر باش غنشوي هاد الكبالات كما كتشوفوا معايا. من بعد ما نقيتهم دابا غادي نحطهم فوق الفاخر. انا كنفضل ناكل الكبال مشوي في الفاخر ماشي مسلوق. مسلوق مره ولكن نفضل زعما الواحد الا عطاني اختيار واش مسلوق ولا مشوي غنقول لهم مشوي، كيجي صراحه زوين بالفاخر. المهم اللي بغى يشوي الفاخر نصيحه مني انا، هاد الطريقه اللي درت شويه عجباتني. من الاحسن هو الكبال يكون محطوط فوق من الفاخر مباشره، ماشي كما درت انا هنايا جا شويه بعيد وما طابش ليا دغيا. تال من بعد عاد وليت حيدت ليه داك العصا ديالو منين كنشدوه، وعاد حطيته يعني وسط المجمر ولا تحط ليا فوق الفاخر وطاب وجا زوين صراحه. انا عزيز عليا هاد الذره. كما شفتوا معايا هنايا راني باقا كنش عليه وكيدير داك التشاش، عرفتوا راه كيطير. وبهذه الطريقه هكا تيطيب دغيا، ملي كتكونوا كتنشوا عليه دغيا كيطيب، ماشي تبقاو غير حاطينه صافي. هو دغيا سبحان الله العظيم راه واخا تاكلوه خضر كيبان زوين وطري، عاد ملي كتشويه كيجي زوين وكيزيد واحد اللذه اكثر. هنايا انا خديت واحد زلافه درت فيها شويه ديال الملحه ودرت فيها الماء، ودابا غادي نملح الكباله ديالي اللي طابت. كما شفتوا هذه راه طابت كلها والاخرينات باقين. دابا غادي نحطها تما وغادي نملحها. ملي كنملحها كنحطها في داك القشره ديال الكبال، ملي كنحيد القشره ديالو ما كنلوحهمش كاملين، كنخلي واحد الوحده منهم. ملي كنشوي الكباله وكنملحها كنهزها كنحطها في داك الورقه ديالها وكناكلها بهذيك الطريقه بحال شكل المغرب. ملي كتكونوا في المغرب كتشريو الكبال كيعطيها لك في هذيك الورقه ديالها باش كتمي غادا كتاكليها ما كتبقاش كتقطر عليكم، حيت كتكون باقا عاد مسقيه بداك الماء والملحه كتبقى كتقطر. كنتمنى يا ربي يكون هذا الفيديو عجبكم كما انا عجبني، ومره اخرى ان شاء الله نشارك معكم حاجات اخرين وخرجات اخرين واش هي اخرى، علاش لا. حتى لهنا ما بقى ليا غير نقول لكم السلام عليكم والى فيديو اخر.